أنا محمد شيخو من المكون الكردي. نحن نطلب من حقوق الإنسان من الأمم المتحدة لفك العزلة عن القائد عبد الله أوجلان. قائد عبد الله أوجلان دائما كان يطلب مو مطالب للمكون الكردي فقط، يطلب مكون لجميع المكونات. دائما كان شعاره هو مكون أخوة الشعوب، يطلب لأخوة الشعوب. فنحن لهالسبب هذا نحن دائما نطلب فك العزلة للقائد عبد الله أوجلان. قائد عبد الله أوجلان صار له سنين، فترة طويلة بالعزلة هاي. نحن نطلب أيضا مرة آخر من حقوق الإنسان من جميع الشعوب اللي يطلبوا بالإنسانية والأخلاق لازم يفكوا العزلة عن القائد عبد الله أوجلان. قائد عبد الله أوجلان ظل فترة طويلة بسوريا. الشعب السوري بشكل عام يحب القائد عبد الله أوجلان لأنه كان دائما ينادي بأخوة الشعوب. لهالسبب هذا نحن نطلب لفك العزلة للقائد عبد الله أوجلان. شمس بركل. نحن مستمرين بالجمع التواقيع حاليا بمدينة منبج، والإقبال جيد قبال الأهالي مدينة منبج، والحملة مستمرة عن الفك العزلة عن القائد عبد الله أوجلان وعن الاطمئنان على صحته. فك العزلة عن القائد عبد الله أوجلان صاحب الفكر هو انه حل النزاعات والهي بالشرق الاوسط. نحن حاليا مستمرين بهي المبادره لاطمئنان عن فك عن القائد عبد الله أوجلان بحملتنا بالمسيرات باي شيء يعني بيطلع مبادره لنا مشان انه نطمن ونفك عن هاي الإزلة عن القائد. إبراهيم أحمد العيسى، مدينة منبج. والله بالنسبة لحملة التواقيع مستمرة لحتى فك العزلة عن القائد عبد الله أوجلان. لقت إقبال كبير والناس كلها شاركت بها، ولا تزال الناس حملة التواقيع جارية لحد الآن. شارك بكثرة كون أنه القائد عبد الله أوجلان إنسان محب للشعب، إنسان ما عنده تفرقة بين كردي وبين عربي أو تركماني أو غيره. وبالنسبه للوضع على القائد عبد الله أوجلان يهم الشرق الاوسط كله، حل مشاكل يعني كثيره جدا بالنسبه بالاخص الشرق الاوسط. الكثره كثيره جدا، يعني كثير ناس شاركت في حمله التواقيع من القرى والمدن، وجميع الاهالي شاركت ككل. يعني طبعا القائد عبد الله أوجلان من زمان كان ضمن سوريا وكان مقيم بسوريا، وكان وضعه لحل الشرق الاوسط ككل وللشعب ككل، وما عنده تفرقة لا بين عربي ولا بين كردي ولا بين تركماني ولا غيره. طبعا احنا مستمرين بالحملات التواقيع والمظاهرات والمسيرات وكله لحتى ما يفكوا العزلة عن القائد عبد الله أوجلان.